السلام عليكم اخوتي، راني مخلوعه. السلام عليكم اخوتي، انا ما عرفتش الخبر دابا، كيقولوا لي راجل اختي غتعتقل. خوتي جاي غير ضيفي يولي بلا حفصة، تولي بلا باها، فاتي حفصة تولي بلا راجلها. اما الحبيبة هي تكرفصت وكيقولوا لك ما كاينش هادشي. اللهم هادشي منكر اخوتي، ادعوا معنا. راجل اختي ما دايرش مظلوم، راجل اختي متابع بشهادة فيها 35 يوم مظلوم ما كانش. خوتي كان عند السلطات، اخوتي كان عند السلطات، دعيو مع خوكم عثمان. اخوتي راه دابا انا اللي ولحقني دابا كيقولوا غيتعتقل عثمان. شنو دار عثمان؟ شنو دار عثمان؟ شنو ذنب عثمان؟ ما كانش حاضر وكيقولوا ما كانش حاضر. اللهم برأ هاد السيد يا ربي، اللهم برأ هاد الاسم عثمان راجل. وحنا ماشي بلاد حقره القرويه، اللهم برئيه يا ربي. وكلشي كيشهد ما كانش حاضر، حط العيالات ومشى للقهوة. ما دايرش اخوتي، كلشي كيشهد. اختي ما شفناش، ولكن كلشي كيقول لك ما حط العيالات ومشى للقهوة. اللي كانوا في الدار وعندهم كاع ما حضرش من دابا. واش اخوتي سبعة الناس واخا كنت انتم اخوتي اخواتي انتم سمعوا شنو صار، سمعوا لنوعيرها وتنوعيرها. فين هاد الظلم تابع بشهادة فيها 35 يوم اخوتي؟ الظلم راه ظلمات الدنيا وفي الاخرة. تسناي نوعيرها، عاد تسناي على هاد الظلم وعلى هاد القوة والجهد اللي كدفعي. عثمان اخوتي لزاز، قواك اليوتيوب اخوتي لزاز، عثمان غيخلي اسره والانسنس قواك اخوتي لزاز. عثمان اللي خدام على وليداتو. علاش الله قال لك استغفر الله العظيم؟ ما قالش الله، قالوا انا عاد بنادم ديالو اخوتي لزاز. هو كلشي في الدار اخوتي، واخوتي راهم داروا له هذا على 35. سمعوا اخوتي، سمعوا خديجة القرويه. شكون هذا اللي دار له 35؟ سمعوا عثمان اليوم راه عنده الجلسة مع بنت نويعيره. اخوتي نصروا الحق اخوتي، بغينا الله ينصر الحق اخوتي. حنا كنرغبوا الله من 5 الصباح حنا كنزاوقوا نرغبوا حيت ما كانش راجل اختي مظلوم. الله يبين براءته ولا كان بريء، وكما كيقول كلشي من الاول باقا ما كاينه لا محاكم لا والو. من الاول خرجات امي زهره وكيقولوا بانه هو باقا ما شفتوش. قلت لهم فينا هو وليدي عثمان عنقو اعتدقهم واخدي حقوقها من يديها. ممزي يا ممزي، وحفصة مع وليداتها زي حقوقها من دارها ودخلهم في حالة نفسانية يا اخوتي. اخوتي دخلهم في حالة نفسانية. نوعيرة اتقي الله بناتك، ما تعتقلش اللي داير كله، تعتقل منه شي وشي لا. السيدة ما زرقاش بوحدها، السيدة ما مدبحاش من الوجه ومن الصباع ولحمها كله زرق بوحدها. راه امك راه خرجت البارح وهضرت، امك راه خرجت البارح وهضرت، راه قالت لك بان كذبتي عليا. انا ما قلتش كاينه نويعيره وراجلها، قلت ما كاينينش من الاول، باقا كنقول ما كاينينش، وعثمان حتى هو ما كانش. وتبع الحقيقة باش ضميركم يصفى. كان فلان وفلان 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 وما تعتقلوش كاملين اللي ضربوه وداروا المساعدة ديال الضرب. ولا سيناريو ولا شي خطه ولا والو، والله كاين. ولكن راه متابعين، خدات ما كتضيع حتى حق شي واحد، راه متابعين الحمد لله. كاين خدمة النار كيجيب القوت لولادو. واخوتي دابا مني هما داروا فعلتهم والناس مدقدقين شكاو وصلوا معاهم المحاكم، حتى هما ناضوا داروا تا دازت السيمانة عاد ناضوا داروا شهادة طبية. الزويزين ما دارش اخوتي، حشومه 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 كما يقولوا هما خواتاتي. انا راه ما كنقول حتى حاجة ومازال ما كنعتهمش بالنعت اللي منعتينا، كندوي بالحق. راه حشومه على نويعيره وحشومه، راه حشومه المتتبعين ديال نويعيره. بغيتو تقولوا غتقولوا بنتها حتى هي ونسيبها وقف الطوموبيل وما نزلوا دخلوا من الاخرين ونسابها شدودين. ولا زاز اخوتي راه كاين شي ساعة ما بيننا وبين اكثر من نص ساعة يا اخوتي من الدور اللي. فين لا، راه مولاي داروا يعقوب؟ علاش فين يشدوا كاينه؟ هادوك؟ فين تابعين الجهة ديالنا يا ومازال اخرين خوتي؟ متابعين بحال هاد الصراحة. ديالنا يا راهم داروا علاش خوتي. يتشدوا اخوتي. مسكين كان مع الوحدة وشي ولكن حاجة هاد تما السيد راه هما ما دار قالوا له والو، كان 12. يجري ويطلب هذا عفا. اللي عطية كان الشهادة في يجري ويشهد 12. في عباد الله هذا ويقول وقفوا الدكتور معايا عطية الشهادة على في حق 12. بنتهم. خصنا نحقوا في هذا الملف. فوضى أخوتي عندنا الأحباب، خصنا خوتي نحقوا في هذا خواتاتي. الملف. شوفوا العائلات مع وفيكم بعضيات. المغاربة حقوا في هذا الملف، ما يمكنش تعطيو أشنو شواهد دايرين؟ هكا. لا راه حول ممكن ولا يطرى قوة راجل اختي إلا طرا لكم، بالله العلي راه العظيم. ممكن يطرى راجل اختي طرا لواحد اخر، خوتي راه هادشي ممكن يطرى ما اختي كيبغيه لا وبنت الله اختي ولا وراجل العبد. اختي وامي طرا لواحد اخر. وراه نتوما ويا اللي قال خوتي راكم الحق. خصكم تسمعوا هاد الهضرة. راه والله. وخوتي خصكم تسمعوني. اما اللي سمعوني تدرج خوتي وقال لك كنت حقا ورا العافية في قلبي، بقى ورا فينا العافية جاتني الولد في اللي حجري. واخوتي راهم تسجن. ضاحكين، الولد واخوتي الصغير راهم اللي كيضحكوا تسجن. عليكم. واش نتوما خوتي خواتاتي راجعوا نفسكم دايرين اللايفات وراجعوا روسكم واخوتي وحلوا راهم روسكم. القناة، واش واخوتي الولد دايرين الصغير؟ الحمية قدامكم وكيستعطفوكم. مالو ما راعتش اخوتي ليه شوفوا من الحمية اللي خلات دايرين. ومشات واش عثمان مشات داير في هذا حنات العالم هادشي ودقدقو كله؟ الخالة شنو داير وبنتها عثمان باش يتهم شهادة ب 35 ودفعوا يوم؟ الجدة بقاو يدفعوا وراه فيها اختي قالت لك أنا عاطينها 55 يوم ولا 32 يوم. هذيك انا خوتي الساعة مابقاش ما نعقل خممتش في الولد مخي. ديالي. وراه واش اختكم الولد حفصة ديالها 24 خوتي يوم نتوما اللي غادي الشهادة، تخمموا ليه. وامكم زهره قولوا عندها ليها. 18 يوم ديال النتيف والجران. المدافعين ديالها واخوتي هذه قولوا ليها. الحقيقة وكلشي غيزور لكم بالوراق فين والوثائق. خليتي ما ولدك عندناش شي منين حاجة مشيتي مزوره، كتضربيه ما كنعرفوش التزوير، تهرسي ما كنعرفوش البيبان وفين نكذبوا. خليتي ولدك؟ حنا ما كنديروا قولوا لا الحق. لايفات لا والو، لان حق حنا راه يعلى مخروبين. ولا يعلى عليه. حنا مأثرين ما قدرش نهضروا والله راه خوتي. ماشي على قول الحق. ما قدرش نهضروا خوتي. قولوا داوي مع الحق. راجل اختي ما يتعتقلش. درنا الاخرى عايرت داوي مع راجل اختي ما يتعتقلش خوتي. العزاز راهم ظالمينو وراهم ظالمينو. كون كان غير كان اخوتي العزاز، كون غير كان اخوتي العزاز، واخا كون هي هادو تا هما منين ضربوا تبرد لنا وراه ما كانش. وداوي مع راجل اختي يخرج بسلامه يولي مع وليداتو، وراه جاي مع فايدو جاي وليداتو. ما ناويش الله يبارك. كاينين الفيديوهات، وراه ما ناويش على هادشي. وراه الاسرة كلها كتامو في غتمشي مجموعة ديال وراه الاسرة كلها كتامو في بنادم اللي كرفت اختك وراه الاسرة كلها كتامو في كاينه زويته عقلهم ينسوا دعيناهم الله. راه غيدقوا عظامها كامل. وكوني واقعية، حقنا كونوا واقعيين. اللي كت بحال هذيك الاخت اللي كدير السكيتشات جاية وكتضحك وعزيزه عليا دايما كتفرج فيها ودايره لها abonner وكدير لها like. ديما وحداني خوتي اختي معوقه منين داش شكون غادي يطلع لها حوايجها يا خوتي. قولي ليها فين خليتي الدري حالة نفسانيه يا خوتي، راه ما كتسكتش من البكا. وراه يا خوتي الدمع ما تيخرجش من عينيها وهكاك ما بعدينش منا كيباتوا في اللايفات. راه كيباتوا في اللايفات كيستهدفوكم بالكذوب، كيستهدفوكم بالكذوب. دعينا والله كيستهدفوكم بالكذوب. دعينا والله ربي ياخذ حقنا الله يبطي به. ربي ياخذ حقنا اللي مرمدنا واللي كرفسنا واللي بغى يفركتنا على وليداتنا اللي داروا فينا هاد العلامة. ياخذ حق يا ربي اللي دار هاد العلامة تاخذ فيه الحق يا ربي. ربي يؤمن ولا يؤمن، ربي يؤمن ولا يؤمن، ربي يؤمن ولا يؤمن. دعينا الله عذبونا في حياتنا، مردونا، كرفسونا، لعبوا بينا كيف بغاو. وعباد الله انا مزوجه فيكم. الشعب المغربي، الشعب المغربي داخل الوطن وخارج الوطن، الشعب المغربي خارج الوطن وداخل الوطن اخوتي. وراه الجد المخوتي، وراه الجد المخوتي. الناس راهم كيعيشوا معنا المحنة ديالنا. سمحوا لي اخوتي، سمحوا لي اخوتي، ما دايرش ما دايرش علاش اخوتي، انا مابقاش عندي الجهد اخوتي. وينوض باطل يتحط عليه والله ما يحرم الظلم والباطل. سمحوا لي راه انا من 5 الصباح وانا هكا. الاخرى ظلمت قلتو بلسانها اي انا معاك، ولكن القانون سمحوا لي اخوتي. اللي كان كيجي عندي كنفرح به ونطيب له ونفرح به، ما عمري يجلس في شي قناة. سمحوا لي اخوتي الحباب، راه شحال الفيديوهات عندي في داري، انا عمري ما دخلت في حاجة. القرويه. سمحوا لي اخوتي كنتواصل معكم هاد الحالة. ختها اللي هي داز عليها هاد، داز عليها شوية من هاد العصا وشوية من هاد الكيف عام الاول نهار العمر ديالها كيوسخوا لها. هي تلقات مع دعدوع، مع ختها دعدوع، دعدوع تلقات معاها، مشاو تلقاو عند امهم اللي هي امي زهره حتى هي، وكالت العصا ولكن ماشي كاع ما نقدرش نسميها. كالوا العصا وما كتبانش، كانت ما كتهضرش كاع سميتها، ما تقدرش تخرج لي لساني منهم الناس الاخرين. والله يبين الحق. كلشي الاولى والثانية. انسان بريء. ماما فوفو. انسان ما داير. الاولى والثانية، لا انا ولا انت ولا الاخر ولا الاخر. الشعب المغربي ما كنكذبش عليكم والله القسم ما كنكذب عليكم الا بريء، والله العظيم الا بريء. ولكن هما داروهم والله خوكم عثمان ما يستاهل هادشي وانتم عارفين اخوتي، وراه هادي طبيعتي يا خوتي، راه عمرها الانسان جرح شي واحد ولو بكلمة واحدة يا خوتي، ولو بكلمة واحدة ما عمرو جرحنا يا خوتي. ما نقدرش نشرب الماء على راجل اختي، وراني ما نقدرش نشرب الماء على راجل اختي، وراني ما نقدرش امامي راه طيح بيا النص، وراه جا غلا من الكبده يا خوتي، وراه جاني غلا من كبدتي، وراه جاني غلا من كبدتي يا خوتي، لان هي جاني غلا من الكبده ديالي، جاني غلا من الكبده ديالي. ربانا الله يهديك ومساندنا، وعمرو ما عقرنا، وعمرو ما جرحنا، وعمرو ما عقر شي واحد في هاد العائلة اللي متامر عليه. كلشي كيقول حبيبو ديالي، كلشي كيعنقو، وكلشي كيبوسو. داروا شهادة فيها 35، غادي نتابعوا القانون ديالنا، سمعوا الطبيب اللي دار شهادة فيها 35 يوم. عد القرويه في تطوان بركت عندها عام كاع دازو تحرك بهذا الباطل. شوفوا اخوتي وخا عجيره حفصة ما قدرتش تصبر حتى هي بحالي، حفصة ما قدرتش تقاوم، حفصة ما قدرتش تقاوم على باها، حفصة اللحم ديالها عيط وباها ما قدرتش عليه، حفصة صابره بالحرمه وباها ما قدرتش عليها. خوتي ما قدرتش تجينا للمحكمة، ما قدرتش تجينا للمحكمة يا خوتي، وراه كتمرمد حفصة مولا جوج اطفال، اللايفات باينين مولا جوج اطفال، ولكن هما باغي يديروا مولا جوج بنيات، مولا ما مخلياش الرجال موراها، حفصة مخليها راجلها وبنياتها.